يقول الشاعر: الجيل هذا كاثرات بلاويه، متخالط شره وخيره وبلواه، احد انت نومس رفقته وافتخر فيه، واعتز في عرف اسنافي وشرواه، واحد سروري يوم اغادر حراويه ارتاح واسلم وانبسط عقب فرقاه، واحد اللي يا منه زعل. يقول: واحد اللي يا منه زعل ودي يرضيه، واحد زعل احب عندي من رضاه، واحد سوى لاني بسبه ولا اغليه، رضي عادي وانزعل ما نشدناه، والطيب تعرف النشا ما مواريه، تظهر على الرجال شكله معناه، اما شجاع والظفر فيها قاويه، ولا كريم تفعل الجود يمناه، ومن طاع ربه فاز وادرك مناويه، ومن خالف امره خسر دينه ودنياه وسلامته. الله.